لا، هما عندنا حنايا في المجتمع ديال دري دا دريه يدير فيها ما بغا. وفي les témoignages، حيت هذه خاصها تقال، سمحوا لي، وصلوني des témoignages qui corroborent شنو دار سعد مجرد ديال الدريات اللي كانت كرفس عليهم. هادشي اللي كان je le pose في la bouche ديال الدريات اللي تكرفس عليهم، qui ont envoyé des témoignages ومشاو لل commissariat وفي البوليس قالوا لهم soit غادي تمشيو بحالاتكم. شنو هما les questions اللي كيسولوهم في المغرب؟ واش باقا بنت؟ واش طلعتي معاه انت؟ Si tu réponds la positive les deux، c'est غادي نشدوك انت الحبس. دري زويون عندو déjà la crédibilité ديال والديه، ظريفين معروفين وداك الشيء، تي ما كتدخلش لهم في دماغهم ان داك le mec il peut être un monstre. اما كيف ما كيعرفوش هذيك la limite بين la cruauté ديال واحد شد وحده قاجه وكيجندخ وهذاك le sexe ديال شوية شوية rough شويه، هذا داك سميتو. القاصح. القاصح اللي زوين. لا بالصاد، على حسب les témoignages اللي قريت، بحال قلتي زعما مستر هايد ودكتور جيكيل كيشد ديال كيجندخ ديال. ولكن.